Salut tout le monde, je vous retrouve aujourd'hui dans cette nouvelle vidéo de la playlist de la biologie cellulaire. Fin de la vidéo هذه غادي نشوفوا la première partie ديال les méthodes d'étude de la cellule. اللي غادي نشوفوا فيها شنو هو le microscope électronique et le microscope optique. ومن بعد غادي نشوفوا plusieurs techniques, عندنا séparation de coupe, séparation de réplique, coloration ou technique d'isolement des organites. واخر حاجه غادي نشوفوها هي la chromatographie. Alors, la cellule est un être de petite taille et pour bien étudier sa structure, on a besoin d'étudier leur morphologie, leur composition chimique ainsi que leur physiologie. Cette étude est basée sur l'emploi du microscope. Alors كنا شفنا بلي لا سيلول كاينين بزاف الانواع ديال لي سيلول وفاش كنهضروا على لا طاي ديال لا سيلول فحنا كندويو في لي ميكرومتر يعني شي حاجه اللي صغيره بزاف ميمكنش نشوفوها بالعين المجرده. بون باش غادي نديروا ليها ليتود ونشوفوا لا ستركتور ديالها ولا مورفولوجي ولا فيزيولوجي اللي هما هاد الحوايج اصلا لا طاي ديالهم صغير من لا طاي ديال لا سيلول بحد ذاتها كنحتاجوا لي ميكروسكوب. علاش؟ حيت الميكروسكوب هو الانسترومون الوحيد اللي تيخلينا نشوفوا الحوايج اللي ما تنقدروش نشوفوهم بالعين المجرده. اصلا ليتود ديال لا سيلول بدات نهار تخترع الميكروسكوب حيت هو الحاجه الوحيده او الاله الوحيده اللي كتمكن لينا من اننا نشوف الحوايج اللي عندهم واحد لاطاي اللي صغيره بزاف اللي ما كنقدروش نشوفوها بالعين المجرده. Alors, qu'est-ce qu'un microscope et quel est son rôle dans l'étude de la cellule? Bon, le microscope est un instrument optique basé sur un système de lentilles qui nous permet de voir les objets invisibles à l'œil nu. كيف ما قلنا قبيله باللي الميكروسكوب تيمكننا من اننا نشوفوا الحوايج صغار بزاف اللي ما تنقدروش نشوفوهم بالعين المجرده. Il donne une image grossière de l'objet d'étude. يعني تعطينا واحد الصوره مكبره على داك l'objet اللي حنا كنديروا ليه الدراسه. Par exemple ناخذ سيلول. Séparation des détails de l'objet sur l'image obtenue. يعني تنوليو قادرين اننا نشوفوا لي ديتاي ديال داك لوبجي يعني كنقدروا نفرقوا ما بين لي كونستيتيون ديالو تنوليو قادرين نشوفوهم بالعين المجرده. rendre les détails visibles à l'œil nu كيف ما قلنا كنوليو قادرين اننا نشوفوهم بالعين المجرده. فوالا هاد لو شيما هذا كيبين لينا لي كومبوزيسيون ديال لو ميكروسكوب. عندنا لوكولير اللي تنشوفوا به داك l'objet d'étude, tube optique, vis macrométrique, vis micrométrique etc. المهم الحوايج اللي خاصكم تعقلوا عليهم هنايا حيت غنشوفوهم بار لا سويت هما l'oculaire, vis macrométrique, vis micrométrique, l'objectif et la platine. Alors دابا غادي ندوزو نشوفو لي زيتاب دوبسيرفاسيون او ميكروسكوب يعني لي زيتاب اللي كندوز منهم ليتود ديال واحد لوبجي بار لو ميكروسكوب. اول حاجه كنديروها هي بريباراسيون دو لوبسيرفاسيون يعني الحوايج اللي كنديروهم قبل ما نبداو هاد لوبسيرفاسيون. اول حاجه كنديرو هي فيرمونتي لا بلاتين لو بلو بوسيبل يعني ديك لا بلاتين كنحاولوا نطلعوها ماكسيموم بوسيبل فوق. ثاني حاجه ريغلي لا لومينوزيتي دو مانيير ا افوار لو ماكسيموم دو لوميير دون l'oculaire. L'étape الثانيه هي poser la lame sur la platine avec l'objet d'étude au-dessus du trou central. كناخذوا واحد لا لام تنحطوا فوق من l'objet اللي غنديروا ليه ليتود وتنديروها فوق من لا بلاتين. ديك لا بلاتين كنحاولوا نجيبوها فوق من داك لو trou central اللي كاين اللي غادي تشوفوا في لو شيما اللي قبل تيكون هنا تحت من لا بلاتين. La mise en point, cette étape est la mise en point. On regarde dans l'oculaire, on fait descendre la platine à l'aide de vis macrométriques jusqu'à avoir une image nette. في هاد l'étape هادي كنبداو نحركوا داك لو فيس ماكروميتريك اللي تكون هو داك لو فيس دو غروند طاي تكون كولور ديالو نوار. كنحاولوا نهبطوا به لا بلاتين حتى كتولي تبان لينا واحد ليماج اللي كتكون واضحه ديال داك لوبجي ديتود. رابع حاجه exploration de préparation. Faire placer la préparation sur les côtés jusqu'à trouver l'objet recherché. يعني كناخذوا ديك لا بريباراسيون ولا ديك لوبجي ديتود كنبقاو نحركوا في كاع الاتجاهات اليمين اليسار حتى كنلقاو داك لوبجي اللي حنا كنا تنقلبوا عليه باش نديروا ليه ليتود. خامس حاجه وهي اخر ايطاب augmentation de grossissement. كيف ما قلنا قبيله بلي كاينين لنا دوك لي زوبجي اللي قلت لكم تعقلوا عليهم. دوك لي زوبجي كل واحد فينا كيكون فيه واحد لو غروسيسمون يعني كنبقاو غاديين وكنطلعوا في داك لو غروسيسمون مثلا واحد فوا 10 واحد فوا 40 وحنا غاديين كنبقاو غاديين وتنشوفوا. وهاد العمليه كنديروها بلو فيس ميكروميتريك داك لو فيس اللي هو صغير ولكن خصنا ما نحركوش دوك الريغلاج اللي كنا درنا قبل ما نبدلوهم ما نموديفيو فيهم والو. لا سورس ديال لا لوميير في هاد لوبسيرفاسيون هادي هي لا لامب.
Alors, كنا قلنا بلي l'étude de la cellule كدير لينا par le microscope. هنا غادي نشوفوا بلي كاينين لنا دو تيب دو ميكروسكوب. كاين عندنا ميكروسكوب اوبتيك اللي بان لينا هو الاول، ابري جا من وراه لو ميكروسكوب الكترونيك. لا ديفيرونس ما بين لي دو ميكروسكوب، اول حاجه عندنا بلي لا سورس دو لوميير بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك هي لا لامب، اما بالنسبه للميكروسكوب الكترونيك هما لي زيليكترون. ثاني حاجه عندنا الميكروسكوب اوبتيك بازي سور دي لونتي دو فير، اما الالكترونيك تيكون عندنا دي لونتي الكترومغنيتيك. وفي لا فان بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك ليماج كنشوفوها بلو نو، اما لو ميكروسكوب الكترونيك فكتكون عندنا دابور واحد ليكرون فلوريسون عاد باش كنقدروا نشوفوا هذيك ليماج بلو نو. فوالا هاد لو طابلو هذا غادي يوضح لينا اكثر لا ديفيرونس انتر ميكروسكوب اوبتيك و ميكروسكوب الكترونيك. بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك عندنا فيسو لومينير هما لي فوتون، اما بالنسبه للالكترونيك فعندنا لي زيليكترون. لي لونتي بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك عندنا لونتي اون فير، بالنسبه للالكترونيك عندنا لونتي الكترومغنيتيك. لو غروسيسمون بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك تيكون عندنا غروسيسمون فوا 2000 فوا، يعني يقدر يكبر لينا الحاجه حتى 2000 مره اكثر. وبالنسبه للالكترونيك 2 مليون فوا. الريزولوسيون بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك عندنا 0.2 ميكرومتر، اما بالنسبه للالكترونيك فكتكون صغر بزاف، تقدر توصل لنا حتى 0.05 نانومتر. ليماج بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك كتكون اوبسيرفي ديريكتومون بار لي زوكولار، يعني كتشوفها بلو نو. اما بالنسبه للالكترونيك كتكون هنا ريسو سور ان ايكران فلوريسون عاد باش تقدر تشوفها بلو نو. بالنسبه لي كوب او ميكروتوم كتكون لينا ما بين 2 à 10 ميكرومتر بالنسبه للميكروسكوب اوبتيك، اما بالنسبه للالكترونيك فكتكون لينا باغ الترا ميكروتوم، يعني كتكون لينا لا تاي ديالها 0.05 ميكرومتر. فوالا لو شيما هذا كيبين لينا les deux types de microscopes électroniques. كاين عندنا ميكروسكوب électronique à transmission وميكروسكوب électronique à balayage. ميكروسكوب électronique à transmission résolution maximale ديالو هي 0.1 نانومتر، وميكروسكوب électronique à balayage résolution maximale ديالو هي 1 نانومتر. بالنسبه للميكروسكوب électronique à transmission كيمكننا اننا نشوفوا لي ديتاي ديال لوبجي ديتود، اما الميكروسكوب الكترونيك ا بالايج فهو تيدير لنا كيورينا لا سورفاس او لا ستركتور ديال لوبجي ديتود. فوالا كيف ما قلنا لو ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون لابريفياسيون ديالو ام او تي، يعني فيما تلقاو ام او تي يعني راه ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون، ام ميكروسكوب او الكترونيك اي تي ترانسميسيون دون اون ايماج بلان اي ديتايي. اما لو ميكروسكوب الكترونيك ا بالاياج ام او بي يعني ام ميكروسكوب او الكترونيك او بي بالاياج دون اون ايماج اون ريليف اللي كتكون 3 دي، يعني هذا كيدير لنا ليتود ديال لا ستركتور او لا سورفاس. دابا غادي نشوفو تكنيك دو سيباراسيون دو كوب. لا تكنيك دو سيباراسيون دو كوب هي واحد لا تكنيك اللي كتمكننا من اننا نعرفو لي ديفيرون كومبوزيسيون ديال واحد ليشانتيون اللي غادي نديرو ليه ليتود. Alors, pour observer un objet par le microscope, il doit tout d'abord être très mince afin qu'il soit traversé par les rayons lumineux. دابا غادي نشوفو لي زيتاب ديال هاد لا تكنيك. اول حاجه عندنا on doit prélever l'échantillon pour qu'il soit observé. Une fois كناخدو داك ليشانتيون كنديرو ليه لا فيكساسيون. هاد لا فيكساسيون تقدر تكون لينا اون فيكساسيون شيميك او لا اون فيكساسيون فيزيك. لا فيكساسيون شيميك تتكون لينا باغ ان ليكيد اللي هو ليكيد فيكساتور، اما الفيكساسيون فيزيك فكتكون باغ كونجيلاسيون اللي خصها تكون تري رابيد. من بعد كنديرو ديزيدغاتاسيون ديال ليشانتيون باش كنقدروا نيليمينيو لو وتنبدلوه بواحد لو سولفون. من بعد كنديروا لانكلوزيون ديال ليشانتيون في لا ريزين ولا البارافين، يعني كناخذوا داك ليشانتيون تنحطو في لا ريزين ولا البارافين باش طرالنا لا سوليديفيكاسيون ديال ليشانتيون. هذيك لا ريزين اولا البارافين كترجع لينا ليشانتيون في ليطا سوليد. من بعد كناخذوا داك ليشانتيون تنقطعوه لديكوب اللي تيكونوا تري فين بار لو ميكروتون. et ensuite كناخدو هادوك لي كوش تريفين وكنديروهم فوق واحد لا بلاك اللي كتكون شوفونت باش كنإليمينيو داك البارافين اولا لا ريزين. ومن بعد اخر ايطاب هنا هي لا كولوراسيون، كنديرو لو كولورون ليشانتيون باش كنحددو دوك المكونات ديال داك ليشانتيون. بيان سور كل كومبوزون كيرياجي لينا مع واحد لو كولورون، يعني ماشي كاملين كيرياجيو لينا مع نفس لو كولورون. بيان سور حيت الا كانوا كاملين كيرياجيو لينا مع نفس لو كولورون ما غنقدروش نحددو لي كومبوزيسيون ديال هاد ليشانتيون. دابا غادي ندوزو نشوفو لا تكنيك دو سيباراسيون دو ريبليك.
La préparation de répliques est pratiquée à l'aide du microscope électronique à balayage qui permet d'observer la surface. Alors, les étapes de préparation de répliques, l'étape il y a la congélation. On a l'échantillon ou on a l'azote qui a température ديالو ما بين ناقص 196 degrés Celsius ou ناقص 200 degrés Celsius. Après, deuxième étape, il y a les coupures. On a des coupures au niveau des milieux moins résistants, les هما le milieu intramembranaire ou le milieu intermembranaire, يعني au niveau de la membrane. Troisième étape, on a le cryofracture. أول étape فيها هي décapage. كنديرو élimination de la couche de glace superficielle par sublimation. La sublimation هي فاش كندوزو من l'état solide l'état gazeuse بلا ما ندوزو من l'état liquide. هي في الحالة الطبيعية إلا بغيتي دوز من l'état solide l'état gazeuse tout d'abord كندوزو من l'état solide l'état liquide ومن بعد من l'état liquide l'état gazeuse. هنا في la sublimation كنإليمينيو ديك l'état liquide كندوزو directement من l'état solide l'état gazeuse. Après on a l'ombrage اول حاجه فيه كنديروا كتكون لنا la surface est ombrée par une couche mince de platine يعني كنديروا واحد la couche de platine على la surface. Après تنديروا واحد la couche de carbone على la couche de platine باش renforcer la première couche. Ou la dernière étape هي l'étape d'isolement كنديروا élimination des répliques de l'échantillon par un solvant. هذوك les répliques ديال l'échantillon كنحيدوهم بواحد le solvant اللي كيكون لنا HCl l'acide chlorhydrique ou l'acide sulfurique pour l'examiner par un microscope électronique à balayage. هذاك les répliques اللي كنلقاو في الاخر اللي تيكونوا مصايبين لينا اللي تيكون فيهم لا بلاتين ولا كربون اللي كنا درنا في ليطاب اللي قبل كناخذوهم وكنديروا لهم ليكزاميناسيون بار ميكروسكوب الكترونيك ا بالاياج. ابري ما شفنا هاد لي دو تكنيك دابا غادي ندوزو نشوفوا لا تكنيك دو كولوراسيون. لا تكنيك دو كولوراسيون هي واحد لا تكنيك اللي كتمكننا اننا نعرفوا لي كومبوزيسيون ديال لي شانتيون. كيفاش كيكون عندنا واحد لي شانتيون مكون لينا من بزاف ديال المكونات، كل مكون تيغياجي لينا مع واحد لو كولورون، يعني حنا اون فوا تنديرو داك لو كولورون داك لي شانتيون كيغياجي لينا مع هذيك المكون وتيبان لينا هنا كنقدروا نعرفوه. Alors, la technique de coloration permet de différencier les compositions de l'échantillon. Il existe deux méthodes de coloration. Une coloration progressive où la substance est placée dans le colorant. Et une coloration régressive caractérisée par l'élimination de l'excès du colorant par un différenciateur. Qui fait, par exemple, d'abord, l'échantillon وتنديروا ليه واحد لو كولورون. ناخذوا مثلا خدينا واحد لا سيلول ودرنا ليها واحد لو كولورون اللي هو لي غوزين. هذاك لي غوزين كيغياجيو لينا معاه جوج ديال لي كونستيتيون، كتغياجي لينا معاه لو سيتوبلازم وكتغياجي لينا معاه لو نوايو، يعني بجوجهم كيغياجيو لينا مع داك لو كولورون، يعني بجوجهم كيتلونوا لينا بداك اللون. دونك حنا كيفاش غادي نقدروا نحددوا اين هو السيتوبلازم واين هو النوايو؟ في هذه الحاله هذه كنديروا واحد لو كولورون اللي تيكون ديفيرونسياتور واحد اخر. هذاك لو كولورون تيغياجي لينا مع واحد فيهم، يعني ما تيغياجوش مع بجوج، كيغياجي لينا غير مع واحد فيهم. هنا باش غنقدروا نحددوا ما بين لو نوايو وما بين السيتوبلازم. دونك اول حاجه كنديروا الكولوراسيون بروغريسيف هي الاولى. الا غياجاو لينا جوج ديال الحوايج مع لو ميم كولورون كنعاودوا نديروا الكولوراسيون ريغريسيف باش كنقدروا نحددوا كل واحد بوحدو. Bon, كاين عندنا 4 ديال لي تكنيك دو كولوراسيون. كاين عندنا كولوراسيون هيستولوجيك يعني بازي sur l'histologie donc les tissus permet de déterminer les différents éléments du tissu. وعندنا coloration cytologique permet d'analyser les détails internes de la cellule يعني تكشفوا لينا على دوك لي ديتاي انترن ديال لا سيلول. coloration structurale distingue composition de la structure des tissus يعني تيحددوا لينا تكشفوا لينا على المكونات ديال لا ستركتور ديال الانسجه. وكولوراسيون فيتال كتطبق لينا على لي تيسو اللي تيكونوا فيفون، حيت حنا فاش كنديروا ليتود لواحد لي شانتيون او لواحد مثلا لا سيلول تقدر تكون هذيك لا سيلول مورت وتقدر تكون فيفون. هنايا هاد الكولوراسيون فيتال كنخدموها غير في لو كا ديال لي تيسو اللي هما فيفون.
هنا كنلقاو عندنا ثلاثه الانواع ديال لي كولورون على حسب البروبريتي شيميك ديالهم. كاينين هنا دي كولورون اسيد دي كولورون بازيك او دي كولورون نوتر. لي كولورون اسيد بيان سور سوفيكس سور لو ستركتور اسيد بويسكو هما اسيد راه بيان سور غادي يبينوا غادي يكشفوا لينا على دوك لي ستركتور اللي هما اسيد. هنا لو كولورون تيكون عندنا هو هما لي زانيون. بالنسبه للكولورون بازيك فهما كيتفيكساو لنا حتى هما على لي ستركتور اللي هما بازيك. لو كولورون تيكون هو لو كاتيون. وبالنسبه لي كولورون نوتر تيكونوا عندنا لي كاتيون اي لي زانيون بجوجهم دي كولورون. هنا كيتفيكساو لنا على لي ستركتور بجوج لي ستركتور بازيدوفيل اللي هما لي ستركتور بازيك ولي ستركتور اسيدوفيل اللي هما لي ستركتور اسيد. بون في لوكا ديال لي زيشانتيون دو بتيت طاي ما غاديش نقدروا نخدموا هاد لا تكنيك دو كولوراسيون اللي حنا هضرنا عليها حيت ما غاديش تعطينا واحد الريزولطا اللي حنا باغينا. الوغ شنو غادي نديرو غادي نخدموا دوطخ تكنيك دو كولوراسيون باغ اكزومبل لنا لومبراج دو تري بتيت بارتيكول ايزولي سوا غادي نخدموا تكنيك دو كولوراسيون نيجاتيف. هاد لي دو تكنيك غادي نشوفوهم باغ لا سويت. ombrage de très petites particules isolées. فهاد لا تكنيك هادي كناخدو دي زيشانتيون كنحطوهم فوق واحد لو سيبور من بعد كنديرو لا فابوريزاسيون لهاد لوبجي اللي هو ليشانتيون. من بعد كنلاحظوا بلي عندنا واحد لاكوميلاسيون دو ميتال سور لو سيبور. هاد لو ميتال هذا فاش كنديرو ليه لوبسيرفاسيون بار لو ميكروسكوب الكترونيك كنلاحظوا بلي كيعطينا واحد ليفي دومبر. تكنيك دو كولوراسيون نيجاتيف. فهاد لا تكنيك هادي كناخدو ايشانتيون تنديرو فوق واحد لو سيبور من بعد كنديرو واحد لا سوليوشن دو سيل دو ميتال لور ابري تنديرو فابوريزاسيون لداك لو سولفون اللي فيه لو كولورون. انsuite كنلاحظوا واحد لاكوميلاسيون ديال لو كولورون اوتور ديال لي بارتيكول. من بعد ملي كنديرو لوبسيرفاسيون بار ميكروسكوب الكترونيك كنلقاو بلي ديك لاكوميلاسيون ديال لو كولورون عطاتنا واحد ليفي دو هال. فوالا هنا غادي نشوفو كلكوز اكزامبل ديال دي كولورون اللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم. كاين عندنا لو روج نوتر كيرياجي لينا مع لي فيجيتو لي شامبينيون او لي فاكيول دو بروتيست. كاين عندنا لو فير جانوبي و لي نوتر بلو دو تيترازوليوم. هادو سون دي انديكاتور سبيسيفيك لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون يعني اوتوماتيكمون كيرياجيو لينا مع الميتوكوندري. وكاين عندنا فيولي دو دايا فيولي دو كريستال هادو تيرياجيو لينا مع لو نوايو. دابا غادي ندوزو نشوفو لي تكنيك ديزولمون دي زورغانيت. هاد la technique d'isolement des organites كتكون لينا par centrifugation. La centrifugation est une technique biochimique qui sert à isoler les constituants de la cellule selon leur taille et leur masse volumique à l'aide de centrifugeuses. Centrifugeuse هو واحد l'appareil qui fait tourner à des vitesses élevées les éprouvettes contenant les cellules. هنا في la première étape كاين هنا broyage de cellules conduit à un composé homogène. Après في la deuxième étape كاين هنا fractionnement cellulaire par ultracentrifugation يعني كتكون هنا واحد la séparation en fonction de la taille. هنا كنلاحظوا في هذا لو شيما هذا ولا في هذه لا فوتو هذه بلي لي بارتيكول اللي كيكونوا دو غروند تاي هما اللي كيبانوا لنا الاولين ابري وحنا غاديين حتى لي بارتيكول لي بلو فين. La troisième étape عندنا ultracentrifugation sur gradient de densité. قلنا في l'étape اللي قبل بلي كنديروا ultracentrifugation selon vitesse يعني كنفرقوا هذوك لي بارتيكول selon la vitesse. ولكن كنلقاو واحد المشكل ديال انه كاينين عندنا دي بارتيكول اللي كيقدروا يديبوزاو لينا في واحد دي فيتاس اللي تيكونوا مقاربين بزاف يعني ما غاديش نقدروا نحددوا. الوغ باش غادي نديباسيو هذا المشكل هذا كنديروا ultracentrifugation sur gradient de densité يعني تنفرقوهم selon la densité. bien sûr la densité ما كتكونش بحال يعني غادي ديبوزاو لينا sous forme de bande selon leur densité يعني كل وحدين غادي ديبوزاو لينا عندهم واحد لا densité مختلفه على الاخرين يعني هنا غادي نقدروا نفرقوا ما بيناتهم. دابا غادي ندوزو لا dernière partie في هاد لا فيديو هادي اللي هي لا كروماتوغرافي. Alors, la chromatographie est une parmi les techniques les plus fréquentes de séparation des espèces chimiques d'un mélange en fonction de leurs propriétés physico-chimiques basées sur une phase mobile et une phase stationnaire. Alors, la chromatographie هي وحده من لي تكنيك اللي كتمكننا اننا نفرقوا ما بين لي كومبوزيسيون ديال واحد ليشانتيون على واحد الميلانج. كاينين عندنا ثلاثه الانواع ديال الكروماتوغرافي. كاين عندنا كروماتوغرافي سور كوش مينس وكاين عندنا كروماتوغرافي ليكيد هوت بيرفورمانس وكاين عندنا كروماتوغرافي en phase gazeuse.
الوغ دابا غادي نبداو بكروماتوغرافي سور كوش مات. كروماتوغرافي سور كوش مات كدوز لينا من 3 فاز، كاينه فاز ستاسيونير، فاز موبيل و فاز دو ريفيلاسيون. في لا فاز ستاسيونير كنشدو واحد لا بلاك، تنديرو واحد لو تري بار كرايون، هذاك لو تري تيكون لينا فواحد لا هوتور ديال 1 سنتيمتر حتى 1.5 سنتيمتر ماكسيموم. هذيك لا ليني اللي كنرسمو كتسمى لينا ليني دو ديبو. هنا كنحطو لي زيشانتيون اللي كنديرو ليهم لا سيباراسيون او لا ليتود. ابري في لا فاز موبيل كناخدو هذيك لا بلاك تنحطوها فواحد لا كوف اللي فيها واحد لو سولفون، غا هو لا هوتور ديال داك لو سولفون خصها تكون قل من لا هوتور اللي كاينه فيها لا ليني دو ديبو. من بعد هذاك لو سولفون كيبقى يطلع لينا في لا بلاك، وفاش كتبقى لينا 1 سنتيمتر في الاخر ديال لا بلاك كنحيدو لا بلاك من ديك لا كوف، تنتراسيو بالكرايون واحد لا لين. في لا فاز دو ريفيلاسيون قلنا ديك لا لين اللي درناها بالكرايون في الاخر كتسمى لينا اللي حبس فيها لو سولفون كتسمى لينا فرون دو سولفون. من بعد كنسيشيو هذيك لا بلاك وتنديروا واحد الريفيلاسيون سو لولترا فيولي. في الاخر تعطينا ملي كنديروا ديك لا ريفيلاسيون سو لولترا فيولي كتعطينا لي طاش. هذوك لي طاش يعني هما ديال دوك لي كومبوزيسيون ديال داك لي شانتيون. دابا غادي ندوزو لا كروماتوغرافي ليكيد دو هوت بيرفورمانس. فهاد لا ميثود هادي كنخدمو لو سولفون هو اللي تيكون عندنا في لا فاز موبيل، وفي لا فاز ستاسيونير كنقدروا نلقاو ليكيد او نقدروا نلقاو سوليد. بالنسبه لهاد لا كروماتوغرافي كاينين عندنا دو تيب دو كروماتوغرافي. كاين عندنا كروماتوغرافي دابسوربسيون سور كولون، وكاين عندنا كروماتوغرافي ديشانج ديون. كروماتوغرافي دابسوربسيون سور كولون، فواحد لا كولون اللي كيكون فيها اون فاز ستاسيونير اللي هي اللي هو واحد لو سولفون اولا واحد لو ليكيد، كنزيدو لو برودوي اولا لي شانتيون اللي حنا باغيين نديرو ليه ليتود. ولا فاز موبيل، لا فاز موبيل كتونطريني لينا دي فورس على داك البرودوي باش انه يقدر يهبط. دوك لي كومبوزيسيون ديال لي شانتيون اون فوا تيتخلطوا لينا مع لا فاز ستاسيونير، كل واحد فيهم كيرياجي لينا بواحد لا مانيير ديفيرونت. الوغ فاش كيبداو رياجي لينا بواحد لا مانيير ديفيرونت كتبدا لينا لا سيباراسيون ديال لي كونستيتيون، وعلى حساب لا رياكسيون ديالو كيبداو يبانوا لنا لي شانتيون. مثلا كاينين اللي غادي اون فوا غادي طرالنا الرياكسيون ما بين واحد لو كومبوزون ولا فاز ستاسيونير غادي يهبط لينا دغيا هذاك لو كومبوزون غادي يتعزل وغادي نعرفوه. ابري كاين واحد اخر اللي غادي يهبط بواحد لا فيتيس اللي هي موين عاده باش هو غادي يبان الثاني، وكاين واحد اللي غادي يرياجي لينا يعني ثقيل بزاف غادي يهبطنا بواحد لا فيتيس اللي ثقيله بزاف، يعني هو الاخراني اللي غادي يبان لينا. الوغ على حساب لا رياكسيون ديال الكومبوزون مع لا فاز ستاسيونير كيبانوا لينا دوك لي برودوي بار لا سويت. يعني الا كان كيرياجي لينا دغيا غيبان لينا هو الاول، كان كيرياجي لينا موين غيبان لينا هو الثاني، كان كيرياجي لينا ثقيل غيبان لينا هو الاخر. Chromatographie échange d'ions. Dans une colonne remplie d'un gel chargé positivement ou négativement, exemple la résine, on verse l'échantillon. On augmente le pH du milieu à chaque fois pour séparer les constituants de l'échantillon. Alors, كيفاش كتكون هاد la séparation؟ غادي ناخدو par exemple واحد la colonne وغادي نديرو فيها لا ريزين. لو جيل اللي غنديرو فيها هي لا ريزين. هاد لا ريزين هادي غادي تكون شارجي نيجاتيفمون، وغناخدو واحد ليشانتيون. هذاك ليشانتيون نفترضوا انه مكون لينا من 3 ديال المكونات. هذوك المكونات كيكونوا شارجي كلهم شارجي بوزيتيفمون ياك. هادشي غادي ناخدو باغ اكزومبل فواحد لو بي اش ايغالا 2. بي اش ايغالا 2 عندنا لا ريزين شارجي نيجاتيفمون و لو ميلانج شارجي بوزيتيفمون، يعني لي كومبوزيسيون ديالو بثلاثه سون شارجي بوزيتيفمون. ناخدو باغ اكزومبل le composant الاول بي اش ديالو ايغال 4 والكومبوزون الثاني بي اش ديالو ايغال 6 والكومبوزون الاخراني بي اش ديالو ايغال 12. مزيان. فهاد البي اش ايغال 2 هاد لي كومبوزيسيون كاملين غادي يرياجيو لينا مع لا ريزين. كيفاش غادي يديروا لينا واحد لا ليزون الكتروستاتيك، بمعنى اخر هاد لي كومبوزيسيون هادو كلهم غادي يلصقوا لينا في الغيزين، كل واحد غيلصق في الغيزين من جهه، حيت هادو عندهم واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف والغيزين عندها شارج عندهم بلوتو شارج بوزيتيف ولا غيزين عندها واحد لا شارج نيجاتيف، يعني كيكون واحد التجاذب ما بيناتهم. ملي كنبداو اوغمونطيو البي اش
كنبداو اوغمونطيو في البي اش حنا غاديين حتى كنوصلوا بي اش ايكال 4. فاش كنوصلوا بي اش ايكال 4 هذاك لو كومبوزون الاولاني اللي قلنا عنده البي اش ايكال 4 كتبدل لا شارج ديالو من البوزيتيف للنيجاتيف. يعني ملي غتبدل لا شارج ديالو من البوزيتيف للنيجاتيف اشنو غادي يطرى ليه؟ غادي تفرق على لا غيزين. اون فوا غادي تفرق على لا غيزين غادي يهبط لينا وغيتعزل لينا. يعني فوالا حنا عزلنا الكومبوزون الاول. كندوزو كنبقاو غاديين كنكملوا لوغمونطاسيون ديال البي اش. كنبقاو غاديين حتى كنوصلوا للبي اش ايكال 6. ملي كنوصلوا للبي اش ايكال 6 كنلقاو عندنا واحد ليشانتيون حتى هو عنده البي اش ايكال 6. يعني كيولي عندنا البي اش ديال الميليو كيساوي لينا البي اش ديال ليشانتيون. ميم شوز بحال الكومبوزون الاول. فاش كيوصل لينا البي اش ديال الميليو كيساوي لينا البي اش ديال ليشانتيون كتبدل ليه لا شارج من البوزيتيف للنيجاتيف. فاش كتبدل ليه لا شارج من البوزيتيف للنيجاتيف حتى هو كيتفرق لينا على الغيزين. يعني كيوليو حتى تنافر ما بيناتهم ما كيبقاش تجاذب حيت عندهم نفس لا شارج. اشنو كيطرا؟ كيهبط لينا عاوتاني هذا الكومبوزون حتى هو حنا عزلنا دابا جوج ديال لي كومبوزون. اشنو بقى لينا الاخراني. اش كنديرو؟ كنكملوا لوغمونطاسيون ديال البي اش. كنبقاو غاديين كنوغمونطيو في البي اش حتى كنوصلوا لواحد البي اش بلوتو ايكال 12. فاش كنوصلوا للبي اش ايكال 12 كنلقاو بلي كاين عندنا واحد لو كومبوزون اللي عنده البي اش حتى هو ايكال 12. هذا البي اش هذا كنلقاو بلي البي اش ديال لو ميليو كيساوي لينا البي اش ديال لو كومبوزون. اشنو غيطرا عاوتاني؟ هذيك لا شارج ديالو غتحول لينا من البوزيتيف للنيجاتيف. فاش غتحول لينا من البوزيتيف للنيجاتيف غادي يولي لنا واحد التنافر ما بينها وما بين لا غيزين. يعني غادي تفرق حتى هي على لا غيزين وغادي تهبط لينا. وحنا حددنا لي كومبوزون بثلاثه. الوغ بالنسبه لهاد الكروماتوغرافي ايشانجيون لو برينسيپ ديالها هو لوغمونطاسيون ديال البي اش. يعني كنبقاو اوغمونطيو البي اش حتى كيوصل لينا البي اش ديال لو ميليو كتساوي لينا البي اش ديال لو كومبوزون. كيولي داك لو كومبوزون كتولي عنده لا شارج ديالو بحال لا شارج ديال لو جيل. يعني كيولي واحد التنافر ما بيناتهم وكيتسيباري لينا وكنحددوه. دابا غادي نشوفو dernier type ديال chromatography. كاين عندنا chromatography en phase gazeuse. هنا l'échantillon est placé dans un injecteur et chauffé par une flamme. من بعد واحد لو غاز كياخذ لينا داك l'échantillon اولا دوك لي زيليمون وتيديهم لينا لا phase stationnaire اللي كطرا فيها لا séparation. اي فوالا وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو هادي. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا بارتي نكون قدرت نوصل لكم لانفورماسيون مزيان. فهاد لا فيديو هادي شفنا غير لا بارتي الاولى ديال لي ميثود ديتود دو لا سيلول. لا بارتي الثانيه غادي تكون في الفيديو الجاي ان شاء الله. هاد الشابيتر هذا اولا هاد لاكس هذا غادي يكونوا فيه غير دو بارتي ما غاديش يكون اكثر. اللي ما شافش لا بروميير فيديو لا دوزيام فيديو غادي تلقاو اللين ديالهم في الديسكريبسيون. وما تنساوش تابوناو حتى في انستغرام غادي تلقاو حتى اللين ديالو في الديسكريبسيون حيت هو اللي غنبدا نحط فيه لي تي دي و لي ريزومي بار لا سويت. au revoir.